يا جماعة أنا زبونة هاتون من لما كنت أطلع على اسطنبول، عندهم شغلات بتفلج، وباسطنبول بالفاتح محلهم كتير كبير، يعني عندهم بناية شي 4 طوابق. نحن هون بعالم أقمشة مستحيل تلاقوا شي ببالكم ما تلاقوا عندهم. تعالوا نعمل فتلة هيك صغيرة. هلا حاطط لكم صفحة تركيا، صفحة تركيا حتوصل للمليون ما شاء الله. عم نعمل جولة هون، المحل بالطلياني. هلا عم نعمل photoshoot فشوي مكركبين المحل. تفضل عمر معي. ايه عملت اخذنا عندهم قماشة عملت فيها قفطان كتير حلو لسه ما لبسته. شايفين المساحة الكبيرة قديش بترتاحوا والديكور قديش حلو. فمن اسطنبول صار هاتون عنا بالطلياني، وانتم نازلين من الجسر الابيض وصلنا على الحيط تبع بداية المشفى، بتقطعوا نزلت لكم بال story اللي قبلها بتلاقوه على ايدكم اليمين، تطلعوا ببنايه اول طابق. شغلات عندهم بتاخذ العقل، وعاملين مسابقة كتير حلوة هلا حيحكي لكم عنها الاستاذ صاحب المحل.